جالي جيفت من وينجو، تعالوا نعملها انبوكسنج سوا. بصوا الباكجينج بتاعها تحفه بصراحه. الايبودز الخطيره دي، بصوا الشكل واللون. بصراحة اللون عاجبني جدا، يعني فيمينين مود بصراحة. الايربودز نفسها انا كنت فتحتها اصلا علشان اتشيك الصوت بتاعها، صوتها قوي جدا. الباتري بتاعت الكيس بتقعد لمدة 3 ايام لو انت مشغلها على طول. الباتري بتاعت الايربودز نفسها بتقعد لمدة 6 ساعات لو انت مشغلها على طول. فيها نويز كانسليشن تقدر تتحكم فيها كمان دول كونكشن، وده اللي انبهرت بيه بصراحة، إن تقدر تشغلها على موبايلك وفي نفس الوقت تقدر تشغلها على البي سي بتاعك عادي جدا. بيجي كمان معاها 3 سايزز عشان تفيت الويت، وبيجي معاها الشاحن بتاعها، كمان معاها ضمان سنه. صحيح نسيت اقول لكم ان في ديسكاونت كود اسمه ميري مومنتس.